تربطهم مواثيق وزماله، من يرد الموج والشاعر لياها بات هبوبه. يا بحر لو اكتب ابياتي على موجك رساله، بيت واحد من بيوتي يقلب املاحك عذوبه. يا بحر يا ليتني باقي على طيش الجهاله، يوم كنت صغير ما واجه من الدنيا صعوبه. الفرح عنده موظفني ومعطيني وكاله، لا الضحوك ولا المزوح ونزوة النفس اللعوبه. ويوم كمل عمري العشرين قدمت استقاله. بحر والله ما شيء ضروسنا حسوب.